أزول مرة فلاونس لهنا هذا الخير تلويث نبدا تمديث بوساقي المند تذويلتنا مرحبا دغا تذويلتنا مرحبا ذي تعاذ بوساقي انا عرفت ذيك سنزيد ثموث اكثر وانها غيك قارن ذي لكل دغا ويذ نو غرفاز كان مشطاح ايمين دقسي مولانا ساقين تشكاين سي تزايث ني كورتافن نل اتاوين يقردان غار لكل اني ديقلون سلم ضرف غاف تزمرث اي قردان من زرا لكن اي قردان ذي سويرن انه سيمو نلجت تنسن ذو نرني الناس دغا انيغمو اياكين ما ذاكين رديلون سلم ضرات ذيغن غفو نيغمو اكن ايوث الحال الجتسان ني غوردنا دغا اساكين نمسليث ديوم ضغفل ديقولون هاث سينا كينا زايثاكين غفين من قلاص كوليوز نغاكا اواج بوجكو او بعرور ني غوردان دغا ذين غفرت نمسليث كحل شمس زوارون تذويلتنا مرحبا ايوا ساكي سينا كينا نزيد ثموث ذي غن كان مسليد غافل لكل ذو غرباز ديما عاد مسليد غاف ثلاث نتيمات إيمين انت إذا سوريف أم زوارون ذو حفاظ توثليث كحراز ذي غن نغ نوس نرنين الشخصية كيك نغ كان بقرودي وكنيك نين أذي قبل لين استيزين سينكين ما تجران ذي غن كان ذي ثبتنا حريش تجران نزيد ذيك سذي غن ذو حراز ديما نتيمين يجي نغ يكويث إن ملك عندي تيلين نسزوري غان أغرفز نتزوري نجلان ذي عزاز غان ذيون ومذيا سوق جاين نسكفلت ثم راه ساقي ونسقط شف ذي المنت تدويلتنا مرحبا نتمدي ثاكي أما كان يتزورا هذا قوالي وننا دساقي دقس إما ولا نكشتكاين كان سي تزايث ني كورتافن يتاوين ثاروانسن هاث أينك سنعنا ثوقدين سن ذيغن أغاف تزمارث بوراونسن يمين نفساقي ما ولا نثني كترفذن كورتافن قم كان بوراونسن يليون يتعرض في ديال ثيفرات إيوايا غانا كوني ذيغن نساقي ذي البلاطون مرحبا نعرض ثيوكن نزي ثما وثويا ودنا في الثيفرات أكا ندايتيلين يذنا كان ينفقاون يتيلي يذنا أكا ورام اسماعيل مرزوق نتاع كان ند مصور ذي طرف كذا مرحبا يسك امس مرزوق تنمير رازقه تنمير في نوفكا تنمير في اماكن كتيلين ذي غنيذنا رمضان بو عزان تايتو خاص ذوك سقم نتفكا مرحبا يسك ذي غنمس بو عزان الزوله رازقه الزولي وقاعد تسون لوناكي يصرف على مقران ندنا ريتنا في قلبنا تنمير مقرن الغمس مرزوق اماكن زرعان كشي كان قلنا القرب ضاري غرباز نسقين داقسك تشتكين فزايث ايديتيلين كان ذيك كارتافن هذا سقين ادنينين ثمان لا نقول فزايث كين ادنينين اما الحساب انت كتابين ايديتيلين سقيت سرفاذن نايت ببان يقول انا سقيت كارتافن نسن ما نقول هذا الجتاب قرودني قلنا كان تمشطح كي تسوالي سقين مس السيد سماكه زوارتو راه رازقات نض ثازاي ثقي قرافن يتبابن وراش يجلو دغ السمله ذا ساقي تذولت با ساقي السمله نكذو نداكلو رمضان دا يشد لنا نهار تزمارت نوالي واقي ذا غفلا مقران شكتينا كيسي مولان نكون ياكل ذا مولان نتوالي اني يتسمى وراشين المذن لا دغا وغرفه منزو ديال البريمير الساقي لو كانت واليض كاين الزيغ داك في لاكولات توالي غير المذن مديني يضري الحفظ مقران اشيمي لو كان ندم قشيشه ساقين وني قارن بريميراني ديال البريمير يكشم يتزوارا في ستيس كواسن ديال عمريس يكشم صغار تزري شحال كانت رزقات ولا شحال يكتبابا مسكين وقشيش النين يسا دي تزوارا يسا 4 كتابين أروز أطوال ملال كتابين بعد يسوي في زمامين الكارنيين يجيلو غادي ولا تروس غادي ونيا غادي ولا لي زارتيكل نظام أنا لما توالي أقشيش بريميراني ما يشوحكو ذي الميزان نتسفد ذين واقي ذين زرع كيني ذين وما يخدم ولا كيني ذي الشغل يسا مينيموم 3 كيلو أنا يتباب سورة خمم أقشيش نسيس قواسن
هات ما الا الجساسه كان وتكميله راه كني لاق الحال هذه تسبب 3 كيلو يعني لا كنزر باللي اقشيشاكي وريت ماشي اكوين المدن سفيدان سوسيوض اسمها ثيا من قاص فرانسيس لو راماساج سكولار ماذا فورغون الكار اثيا ونسكو خام غلا كل ديال لان كان اذا مدنا كاين ذراش يتدون 2 كيلومتر الي 2 كيلومتر روتور هذه تسبب قشيش نستي سكواسن هذه تسبب 3 كيلو الي 3 اديوغال الروتور يعني تواليض مساكيت دا شو يتسيديرن وكيما قشيش دينا لو كان تواليض دغن ما نكمل ارطرواز يماني غنكمل غير كاتر يماني تواليض قشيش نكاتر يماني ديال البريمير ديال لامريس صار 10 سكواسن كان ماشي ولاش نيوات 10 سكواسن تولي دارش نتورا مساكيت سي تزيدانين سل ايتوم كي تسيديرن الدفض يسا 11 تكتافين يكسا السيجاره يغار باغ اكزومبل تعرف الصباح تعرف تمديت الى قد يعدين اكف تنقاوين لي ماتيير اثنتي غراك خاطر ويقرر لا ميم ماتيير الصباح تيغار تمديت اسمري غار ذي 11 خمم ذورا خشيشه جاي بيبن كارطاب مولا الشوق هذه ويل حسن مولا الشوق هذه 9 كتابين مو مينيموم نغا 10 هذه ب 10 كتابين هذه الحدود 2 كيلومتر لو قال الحد يدون اكثر من 2 كيلومتر يمكن غندوي قال كان يقارب ولا خذ هذا دون اكثر هذه بيبان شتنين هذه يرنو يكارنين داغن خاطر داغن 11 كتابين مينيموم تبان مقر 7 8 يكارنين تزمامين اثنتي كيلو هذه بيبان شتنين هذه غير نشتنين اي درا سوراق شيشه كذا شو نسوتور 6 السوتور خاطر يمكن قارن ما غرنا كي لي ماتيير نختن جاويناكي هي 45 دقائق الشيخ خاص يبدا سي لا ماتير عطاير صافي دير ادي عدي في اللاسنت القنزر اكتمل في 8 الدفا المد 11 و4 نسى غادي يقام كل 45 دقائق اسيبدل الشيء اسيبدل ثم ديت هذه كمل داغ سنه سوايا ثم ديت لا ميم شوز كيف داغ ناس يتبدل الشيخ دا خدام الى سي ان بروغرام راه يخدم دونك اسمى راه يبان شتني اسمي راه يقارا كون شتني ثم ديت ذا شو غنرجو 6 هذه سنين خاطر ولاني مولانا حليل مساكيت بغانا كره ونسنا ذبحان بغانا نسنا الحرشن اديك شمخان اسينين هاد ما كارطاب لي كتغرض انت يا ذي قفدلني يا ال 45 يا لو تراجين افريد نين ايدي امشي ايديو ذي بيبين يديبوب نشتني انولي غنشتاقيه ذاين اكس قافل وقشيش يالات ثورا يعني باش تزرد سيت كتاب هنا كذا مدنيا يجلي غدي يوثن كتاب تاكي كتاب نتمازيغ كاتر يماني بريمير بقشيش يقارن كاتر يماني 10 سكواسن ديال العمريس ثاقي كتاب ثاقي ديك الساعه رازقه 250 توريقين 250 باج ثاقي اي درا ما يدم ما كنتش تاقي وقشيش اسكواس القرايه علاش ديك 265 توريقين فوالا التورا ما يبيب كارطاب يجلا ديكس يوثن كتاب تمساكين هي الدرا ذا شاثر جوز 6 ذا شون اتاه سوره قشيشاكين انسوثر ديكس اني فور فيزيك نغني فور انتيليكتوال ذا شو ذاكي بغي غاد تفهم ولكن قشيش لا يقارن نسوثر ديكس غادي يحرج غادي يفك المجهود داكي المجهود فيزيك يتسمى الجساس يوكن هذه بيب انشتني نغنسوثر 6 يون المجهود القرايه الحرشه ادي فيجن ماري قاري ياكل غالشي خيس غير كريم دوكاليس يوكن هذه فا ذوني حرشن ذوني غران اري دياوين يجماض اري صفرحن اماد لكل اماد مولانيس دونك سوره ذاكي اغفله ذاكي يمين اسمر الدف دقشيش يمين انشتاقي هذا من بدنا غنشتاقين الا واشو ام بروميير اني دوزيام اني بريمير زعما اك نسمل الناس هاد باغ اكزومبل دي تعرف دي بروميير اني ما يبدو تعرف التربيه الاسلاميه والتربيه المدنيه زعما سمل الناس ديال سمل الناس ما سمل لي ماتيريال غير يوث كتاف زاد شحال ليس 174
لي باج مطورقين 174 باج. من بعد سمنا نسى الرياضيات ديغن ياكي ماشي تيفرات ديغن يميز مال هاد يلين البروغرامين سي يقرا يوسي لي ماتير ني دكوا سنين او يقرا كاكي كيوت ناد هاد يوسي لي ماتير ني ما قلت لي راك البروغرام بواسني يبوت فلاس الحاله ديال في التزمام ثني ادير في الكتاب ثني ديالو تزمامتيس خاطر داكي ما ديروح الصباح ادياوي سنه كتابينني هي تيجي تعرف دوك ديك التربيه الاسلاميه التربيه المدنيه ثايرن الرياضيات اكو التربيه العلميه والتكنولوجيا ني بروميير ني بريمير يعني اطوالين اشحال ديس 143 لي باج السوره السمليل 174 143 شحال على داوينه الميزان شحال داوينه الميزان ارنويا سي كارنيني صغار داخل سي زمامين ذا شو واكين يوقشيش يصاوب انسان كان 6 سكواسن ديال العمريس ادنو غادا نمسليو غير في لي ماتيرا كاين ماس مرزوق من بعد ما تزا هكذا ماس رمضان بوعزه ماس بوعزه ما كان غنزرح وذي تخصن ذي تزمر قارن ذاك اكرود وترفى ذالا 10 دي وغيرنا 10 ديال المية سي الميزان الناس مراد نيني اكرود كان بريمير نو غارفاز كان امزوارو راه يرفدن الميزان يشفن وكي لان يقردنا كان ندبينا راه يمنسن هذا الميزان يوغرنا هذا نولد الميزان سنيثني الميزان الجتان سن مس بوعزا يقدر يديرون سواطس المضارف كان ما فوجي بعرورة ما في تزمار ثوكيث الجتان بقرو ذاك يفتشينا تفصل وقال ويا كاين مس كيصرف رازي قد فيك على ديفينيسيون دو لا سكوليوز داشي معنى لا سكوليوز خاطر الغاشيه تصون السيناريو دو شو لا سكوليوز لا سكوليوز سو كون ابل لو ديكالاج دو لا كولون فيرتيبرال دعوة بعرور الجهة تيفوس يعني الجهة تزرمت vers la gauche ni vers la droite ça peut être une dune ce qu'on appelle ثعروس صدفوا une dune يعوج هكا كوم كثر ذاخر تفضل تشوسو العبد يتصوض يتواصل un problème pour les poumons parce que تتوشي عروق هذيك الشمال داخل هذيك تشوسو العبد هذا يغار هذا تقيف donc le facteur principal de la scoliose, c'est pas de la scoliose, il y a deux choses. Là, c'est génétique, héréditaire. Les statistiques nous venons scolialisés. Donc, on peut consulter le bébé né, on peut consulter la maman à travers le bébé. La scoliose, الغاشي باش نتفاعل العقل نسعيك تحت 10% درجة نعوج ربي خلقها ديوك داو 10 دوغري بليس دو 10 دوغري هذيك ماسي العبد هذه تديكالي فير لا غوش نا فير لا دروات دونك تحت 10% درجة نسعدك مي بليس هذا يبدو تديكالاج لو ديكالاج ني دو شو لو ديكالاج دو لا كولوم فيرتيبرال فير لا غوش نا فير لا دروات يتساوي surtout les enfants toura ça n'y a que manque de calcium ça n'y a que manque de vitamine D ce qu'on appelle l'alimentation alimentaire ce n'est pas équilibré هذيك الوقشيش دي الصباح رارمون يستنى في كنت فونس رارمون يستنى في كنت عاد ce qu'on appelle le vrai calcium rarement calcium en sens propre du mot donc oui imaginez une scoliose à 4 degrés par manque de calcium, avec le poids, donc il est facile à manipuler, à tout pire de pire. Des cas de 34 degrés, de 35 degrés, c'est grave, un jeune âge. Ça veut dire que 13 سنة يعوج complètement. C'est un problème. C'est une catastrophe. Bon, il y a un problème de volonté sur le calcium. أكذاني كارطافنا قد ستة دم مرزوق نغ لو بوا يجي تسوين كوتيديانمون ماشي سارست با كان كارطافن نتقراو نغتسغن 50 اديا 10 كيلو في وت الجهه زعما مثلا ممكن لي شينوا ماشي خدمن لي شينوا دي دم بالدونسيا اون ترافيرس دي صوب ديال فز ودي مقرسكو ايكيليبر صدر قاسكو ايكيليبر دا مشى نكون جي روماركي خدامنا لي شونتيني غا كيرفد 50 تشكرت نسيما 50 كيلو في الجهه تو سا دونك قد تكرين دو ديكالاج دو لا كولون فيرتيبرال مي دي شي غوارن لي كونسيكونس نيكس دي شو دي لي كونسيكونس اللي كنزرب لي فيرتابل نسعى لي نسعى لي توراكس نسعى السيرفيكال
دونك نتايني يفكر ربي سي ميكانيك سي لي المان سيرفيكال سي ميكانيك نسعى يقرقيس اونتر لي فيرتابل غير لي فيرتابل وين غيتجانا نتعواج غوش داروات شرنا روسو داكور دونك مايلين العبد يعوج باش يخدم يغلق سيرفيكال يغلق لومبير ما تغلق لومبير السيرفيكال ام يخلق الارتروس سيرفيكال ام يخلق تشفات ليميتي ميم تدور غوش نيغ داروات نيغ اتخيم كميوث خاطر نسعى لا فيرتاب سي 7 كل فيرتاب سي 6 ما دوك انت نسعى زار يروح كاسي الكوتي اكمي كاس ميم سي فاسن تفتش لك فاسن نعم ماذ لومبير يتكريد سو كون ابل ليرني ديسكال بلوس ان نير اسياتيك دونك هادي كريي دي السيدارون ايماجين اجون اج 12 سنه 10 سنين يسعى النير اسياتيك سي غراف سي غراف نبض سيرتان نيفو الى كنصوني لالارم سي غراف سي تري غراف ان جون اج 10 سنين افيك نير اسياتيك دي دولور مثل مسكور كما صار الحياه افيك دي دولور مي سو كو جو بونس تخص لا سونسيبيليزاسيون يخص ميم لو بوي يقول لك الله يبارك ونا ليفرينا ذكر طب كومبلي وهذه ذكر طب كومبلي نورمالمون دونك ما تواني ذا نشتاقين وكذا كي كومام سي دي زونفون مساكيت نسير قد يغوريتو الى كنحاذر مليح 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 سيرتو مقارون كوني ونسالا نيكيليبر اليمونتير سو كون ابل ان ايكيليبر دو فيتامين لكن يشتكي يرنا الى سكوليوز اكمس بوازا دو على غاكيك فيرنا رول كمس مرزوق ماكني دن ولا كان ند كدكر عم بيانسي كتافينا كين اكزاين اساكين طاس فقرود هاث فيرنا نولي نسق دقس لي ماتير كيلا كان ماكن دنيض التكنولوجيا لاين دنيض التربيه التكنولوجيا دقس لي ماتير هاث دوك غارفاز نزيك لانت وتنقرا في زيك الحال وزغا يمكن هاث نزرا ذاك نكتو دار تيدت انت مسنين تصف اين دين يوصل معنا كتيم كيف توالي امي كتي كان يقلان بغارفاز مدني مسواياكين ينزمر هذا جروث ديني غادي سناري تموسني نس سواطاس لا بغي غنديني رزيقه سيكور فيك والد توالي غالا شي قد يتفغن حرشن ديال القرايه اسقرا ميغا ملي ريسكابيني غرق تيتانيك كورانت خاطر يخد امتسيتي يون الكا دي كاتريا ماني بريمير دي تعرف زاد بلي قارن دي التاريخ دوك مزروي دا شو قارن امشي لاني تركيا دي تمورت الجزائر القنزري تركيا لان وقبل ديليني روميا قبل 1830 ذي لانايا اساقات لان اساقين مازال مازالوا يزرارا لونتوراج ناس ايميديا شنو قال لونتوراج اي ناس دي الزين يتواليت مازالوا في السينارا خاطر ثموسنينس نغلا لامر ذي الجسينس مازال صوضا سنشتني غتيسين سورا نكون انت اي اشتراكي سنشتراكي نختار يرنا لان تكون قرغانا نشتاقوا رساله المعنى الكذب ماني غدا وناكي لا معنى ماشي لوانيس اثيغار من بعد خاطر لو كانت تسقسي غيرو ذاكي السينيا ثمورتي في درتي في مورت الجزائر جينيرال لينا ماشي سيكاتريا ماني بريمير هذه اسن الصحفاضي تركيين مازال واقي غتيسين الا قتيسين معني ماشي دلاوان اذا نشتاقي اسميات تحترض اللي تكتافين تحترض اللي ثنقاويناكي تحترض كيرن تمسيرين مازالوا سنتي الصوادره هذه تبيبين يوكن النوض سندينا ونداكل يتخصن دي شغلاكين طوالا كاينين ليميتي غد كانت امسلايو غفاين تبيبين ثو انوالا ثورا انت يسفهما غد خاطر نكون نسينا راه الشغلاكين يسفهما غد يبيبيني سنه الصواد انه غلط نربي اد نسكر ان المذن ذي موضينا ان المذن هات بالك ونيسان تاويل هذا يروح غالكابيني غالكابيني ذاوي يوين مسار التاويل مساكيت ذي ثذرين ذي صحاري هذه ما ولا تفقنا راه يرنا وتفقنا راه لما كرن انه قال ان يحسب امعذر ذك وخان
يرنا ثمرة مرثريارة وخثريارة ثمرة سوسن ساكي اختار ساكي ديال البريمير نورمالمون الا واش كان نفيزي اقشيش الى قد يغار الى قد يسينا يحسب الى قد يسينايا مي هاد السيوضه قشيش السفهامه في الحضاره العثمانيه في الحضاره العثمانيه هذا نظن خدم فلاس لي تاز نخدم فلاس دي ميموار دو ريشيرش دي السداويت مي ماشي ديال ليكول بريمير ليكول بريمير ويرنا غير دني راك تراكي نتولي كان ولا الشيخ وغنتيتا انا الشيخ توهكانا كي وانشتاكي الشيخ هاي صغرن 11 نتا نقاوين الكواس 11 لي ماتيار زاد هذه هكيني 11 اي درا ما يزمر الشيخ نين هذه لي اوتوب المعنى يوجد اكن الى الحال 11 هذه السيوط 11 نتا نقاوين هذه السفهمه قشيش دي 11 نتغاوسيو دكوا سيرنا ونتو يرا كندنا ولا دم ديال كانت كتاف كيك ساعه اوغارنا 200 نتوريقي يلا اساس نتصفهم الله شحال يقردن دي غندي كلاس نقاد شحال تي كان في كلاس تي زغواي و 42 داغفل دي غن اكا ماس مرزوق ضامس بوعزان دي غن ديما دكوا فلاكين ناد ساكين تزايث نكرطب لكل دوين كتشتني ضاد داك نهار غرون كونوي تعمل موسيقى ذوي غن ذي الولايه تيزي وزو اي دراما تمكر مطاس ني مولاني دي تاوينا كان راون سن سبان بويا بتور لا سكوليوز خاطر لا سكوليوز سي اون مالادي سيلونسيوز تزلي مستوضع سيرتان نيفو دو 30 دوغري دا ساون بدون تلي دولار داكور دونك ما يلي غادي ديميتور كاينين دي لي كارافان سونتي نخدم دي لي ديفيرون فيلاج اون ا كونستاتي 100% يقردن سانا سكوليوز si vous permettez de le dire, parce que même de on sonne la sonnette d'alarme. Et le problème qui se pose, c'est génétique. Vous gagnez de passer la génération et dit donc il est quand même bloqué. Soit il est quand même bloqué, sinon c'est une carte à venir. نتسع راونا دا شارف دون ما يروح حد يقضون يفو يكليبري القضيه نخدم 5 كيلو سي 5 كيلو سي ما تشدي كيلو سكيوت الجهه باسكو إذا قسن الكالسيوم السن أمان السن سورتو أمان الكالسيوم ولي فيتامين دي وكذا كي كلين داش يدير داير داش يدير الكالسيوم يدير دونك ما لو جهدنا راه يخسر الزمره غادا مديني ان سامبل اكزومبل تقرا لا جينيراسيون دا مرزوق لا جينيراسيون سني قدام مرزوق وسحنا لا سكوليوز مش نتحالفون ري لا دولار لا جينيراسيون توريس نتحالفون ايغار باسكو تورون نهني زيك سواء يمكن تفونس سواء يمكن نكوني تورون الساره لا المكلبي وكلش تيلي دونك شوات كان تقرا نقرا سي دي زونفون تقرا قرحيونا امك الغشات سنسكم مسنيس على سكوليوز نعوجاش ما يفضل يغرواي بريميرمون زمرا دي الظلميس هذه الطس هذه قيس سكيو نضار يغرواي لا غوش انا لا درو لا autre chose c'est plus facile c'est une question de volonté هذه دمس بعض سو كوتيديالمون اسكو يوني مش فايض اسكو لا دروات مش في لا غوش لا غوش مش في لا دروات دونك مي لا يوني مش فايض دونك العبد اللي اون تران ديوتيليزي يون الكوتي اكثر بايض باغ اكزومبل مش صباضي ولا دروات لا شي يضرون وكذا صوب الكوتي تصوب هذا راه قد يمغور اوتوماتيكمون دي ريكوبري الفيد دونك تابيي في لا دروات جا لا غوش دونك لاش هذا يضرون نصباني لا دروات هذه مش في لا غوش هذا سنرا ونسني صبان نسكو يوني تمشى فايض داغني اذا قدنيني زمرن باغ اكزومبل دمن اوليو دو متر باغ اكزومبل لا دروات وقال لا غوش تخمن 2 سيمين وصباضي لا غوش باش ديكيليبرين عينات او كنا دفاقا لانت دي سوليسيون مي ما تشن ما تمغور تمثلت اما بدا انت سلي دولار اما بدا انت تسغلقنت لي فيرتابل اما بدا انت تعوج مليح سكون ابل لا سكوليوز سيرفيكال سي لا بلي دونجوروز توشي ميم تو سكي فاسيال استعوج ميم لا فاساد النينس ميري سيرفيكال سي 7 تساونت دونك ذا شي ضرون ام تعوج ميم قدومي ومن بعد لاني كروز اسكو ترماركيم التفض واقي صب واقي يوري سكون ابل لا سكوليوز سيرفيكال لا سكوليوز توراكس لي فيرتبل لي توراكس سي نسعوج الكوتيغي لا سكوليوز غيوارا يكون كوني
la scoliose lombaire, parce que les vertèbres qui ont des lombaires, qui ont des thorax, c'est pas la même forme. Parce que le seul endroit où on s'arrête, c'est le lombaire. À part, les vertèbres comme des os, ce qu'on appelle lombaire. Donc le poil de l'avdiouli, il se trouve lombaire. Les vertèbres lombaires, je le thorax, je le cervical. Donc c'est un parce que mais c'est un conseil les parents avant tout les parents vérifient نراونسن اسنتك الكالسيوم كدوا مان تولي كتصور هذه غنا رمضان فوالا هذا يسوفي قلت لي فيرتب يسوفي لا فيرتب توشي ثايض ce qu'on appelle le pincement de vertèbres وبعد يبدو قرح parce que ولاش يقرقسني يقرقسني généralement c'est du calcium donc mais ولاش وين مقرا هذه manque de calcium plus عواج donc un enfant هذا un jeune âge نقرا 10 سنين 11 سنه زاد هذا شي ضرب وركب نيسان في مال 9 ans 8 ans بدات لي دولار سي كراف باسكو شباثه مقرات ذكرتها في كاسيدينا ذكرتها باسكو يغور ان اونفون كنت بغي سيرتان فما وقال لي غالي تعوش تقوى سكيك تمريرين لي فيرتا مقل ما مرين كذا سيدي دولار هذه غير ولاش الرسول غير جا نخدم مكان لا دي جون باراليزي تصور جوسكا باراليزي ومن بعد ويجي تيلمون سي ميكانيك ام دي خرق سكون ابل غلق النيزوران نيك تروحون سي لو كوتي خاطر لا فيرتبل اونت لا فيرتبل كطيد الا وزار يفقد كيف خاطر لي فيرتبل نشو ديك لي فيرتبل entre T4 et T5 ça représente le cœur donc نشو ديك من بعد مي غلقت لي فيرتبل مغلق انتظرني سيرفين سو الكوتي بعد شر لا وقاد مديك تكري النيراسياتيك لا وقاد فشل لا وقاد امس باغ اكزومبل دني الارترو سيرفيكال يكتد يتدخل العبد وحاشا ما يفقد يتسرى العبد donc c'est l'arthrose la vertèbre c'est ça qui est la C6 il y a beaucoup de choses des cas de scoliose mais le feu principal de l'hernie discale l'arthrose cervicale c'est la scoliose كان دغا من كان ولد يغفلان سيدي يقول له غادي نفق لاكين غادي تينا في كرو لا دغا يلي مزي كامس مرزوق دغا هاف ساكين نمين دقس يدير سنه كي انت فرات اما مولاني غوردان دغا ندنين ودليا راه توزيان غير وسنت لاكي بس انت اللي يكسيز للنطاس كان يمراون نطاس نين يديش كان سوياكين اما دي مولان براش اما ودي تخصن دغا نمس مرزوق لاند واش ويدو فانا ما غادي الا يونس نفرا كان المحفظه الالكترونيه نغا كارطه الكترونيك اما كان لا الويدي دي قارن اي غير لا مزيك لا تكتب انت اللي انت ديال كل انت لا انت دي الدرج كان غادي نروح وخم خفيف وكرطاب خاصك نبغوا ندا هذا ساكين تولي مولاني ما سنيك تباب ما سنيت تباب ني كرطاب ناكي قوم كان برا ونسن امس مرزوق معنا غيا مراد ني دي ثمثينين غا كرطاب ني زغور معنا دي ثوثرين ديك مكان بعد ندير يجي ماشي ذا الحل مس مرزوقي مي مولانا نزرا ذاك في الدنيا الوراون سن في سينا في 3 في 4 كيلومتر نغادر في نديرنا كارطابي وراون سن زادي غواردانيك تسرفد تاعكم ثاكين زاين غام يتولي ذاك في فرا ثاكين مس مرزوق هذا ندير تولي ذاك في فرا يون عني ويا سدر تورا سدر ضد اقراب الكتروني ويدني ذاك كاين هذا يعني ولا المدينه كان رزقه الزيغ ديكرا اللي كولاث يعني سيدي ريجون ريكولي يعني فادنت ولا اركشما فيزيت غريوت لاكول ارنو اركشما ديال المود فيفري يونو صمير ارنو في ولا ذا فورنو مسانت خمم سوره كميني ما زمرنا ضوضن غا الكارطابل الكترونيك افورنو ديال المود فيفري وسانرا الشوفاج يعني ام دارنو غطاس لي زيكول بريمير وسانرا امان اسنداوي تغيوانت لاميري هذا سنداوي يوث نتسيتا دي سمانه دي لانايا ذي ما سيتورا ما ساقيتها نتولي دي طيج يظلي دي طيج خمم ثورا غير المود مي غير المود جوا خاطر بريمير مود جوا مازال نقارن لا شالورا متينا اي درم مزمر نوراش هاد السوانا ما نتسيتارس يحمان زمرنا هذا ونا طنسيس زمرنا هذا ضضنا هذا هركن دونك ثورا ساكين اغفلا مزوار ثورا ودقرارا المينيستر ليدوكاسيون يعرض تزوارا
ام بريمير اني دوزيام اني يعرض يسملا الكرا اللي نتنقاوين كرا اللي ماتيار من بعد يجاد زينما نيتني قرناس كوراسنا كتاب النشاطات جنت ذي لاكل خدم ديك لي زيكزارسيس يسولا نكوني وين يبغى هذا يعاون ميس ما يقششني باش هذا يغار الا قد يخدم لي زيكزارسيس دخان في كتابي ما قيمه ندي لاكل ولا قاس ندار له الدوبل ايا درهم دراك ساني دريما باش دار الدوبل ولا ونسن هات للويدي تقول ما في ذي لا كل كنا تروح وساينا لها في من ذاتي كتاب بين سكير لا يكون ساعات 3 ولا وش يزمر ولا شني كازي الساقي كثيفرات كنت ولا خطوز مي غير كانت كثيفرات وحدين وقي ضراي كان كيماني كثيفرات ذا واذ انت مغلي القاين يوهلني لي بروغرام اريجن ان المذنقي اضغرنا كني لها يرنا الدم بيبن كان شوات وري ورارا خاطر لو كان نفرن اين كان يقلقنا ثغرا ذين سهلا ما الا ونزري غير ماذا رومبليساج تشار ثار نتشار انشي خاطر ما دينا ذا الخدمه التربيه العلميه والتكنولوجيا يوقشش البريمير اني بريمير اي درا يسا اكل فاكولتي الكوالاغيس اي اونجسترينا كونشتني خاطر مش تاقي هذا الماتيريال ما ساقي الاورديناتور يزم هذا يبلوكي سي غير ما تحرص يبلوكي هذا يسمى يلا بقشيش اقشيش نيك حواجنا ذي يورار اقشيش غير حواجنا ذي يطص حواجنا ذي يزهو هذا الستارود هذا السبيب ذاك انشتاقي نتنقاوين ذو نشتاقي ذا الميزاناكي والشكوغار كاينين غامد في درغامد اللي ولين احليل قارن من كدينا ونداكليو رمضان انك سيت اون سونات دولار الساقي الا قدنيني باللي اين يضرون كاين الا قد تعاود ديك سموغلين يوكل انزيزدي ونسيف اين كان يقلقنا راه نجي وقشيشاكين يوكل انسي سهل تزمرتيس ذكوالا تزمرتيس ديال الفكا خاطر انشتاقين نوالا مثلا شهاده نبوتي السرير ما مدينين اقشيش 8 سكواسن نتا 10 سكواسن هذا يوضع الكابيني يفذات وطناكين بوعواج يفذات وقراح يتسوغو يذكروا لي كانرا هذين ترى سنه يصاوض ونشتاقي ترى كيني ماد الفغي ذا وزن تمغلين ذي لي بروغرام يجزمرن هذه كس نغادي يسوز في الحيف غفرشاكين وكذاين ما ذاين النظام ذوين يتخصن داكين يجزمرن ثلاث دينين يعني انت فكا غنروح هذه غنفنا مس بوعزا هذا ساكين ولكن كثير دينين ذيغني مولانا دفنتي فرثها هذا غنا ما كاغي نضا قرو تفكر ذا كيون ومذيان قمردي يرفض كان 5 كيلو دكفوس 5 كيلو دكفوس كان قرو ذا الدينين ملانث وميك نغا كان طرق هذا الدينين لي فاسون سي زمر ذي يرفض كارطافيس يوكن مستيغلو يرا وياكين سلمطران ولا غيغوردان ولا ذي تصوري كان عندني غوردان يترفض نفيو نفوس كارطافا ثذيا وين لما 10 كيلو نغا هذا الدينين يلي وين شو لا فاسون سي تاوين غادي تسبب في من الجهه غا هذا شو زمرات في كذا كان نصايحي مولا نديرها جوستومون مولا سورا جينيرالمون نا رماركي بلي لي بارون سدون دراو نسن تاوني كارطاب بون مي نتوني اكيد نضع ان اونفون ديال رفض مقلق ان اونفون فابل بارابور الكالسيوم الا لقيتي تسولني ندير خاطر ان اونفون عايزين فور زمراز يرفض معليش ان اونفون فابل وريست لي كالسيوم وريست لمع وريست الحاجه بيو وريست لاسكسواتي دنيني نسايو كراو نظر كيسكي سباس دونك ايماجين ان اونفون قلام فابل استنو le poids figure de côté. Donc, imagine le poids, jusqu'à 3 kg d'après Damarzouk, 3 kg pour un enfant faible, c'est une catastrophe. أثنت ولي كان مس بوازان تصويرايكي ودي تزويراغي صغوريت والسنير في ذي ثغان أمكي دي وث الحل فوالا دونك يوم ما ديت ولا مسكين أسا قص تروح اون فيرتاب
اسكو تروح اون نوتر فيرتاب سلاسكا اون نوتر فيرتاب مسكين ما صافي يعوج وي مي تبانت لي دولور تبانت جينيرالمون سي 10 تساوات 10 9 8 سورة مقرا مازرغ دي كابضني دا 8 الكابيني كي تقرا حيزه كاع لونفون كي تقرا حيزه زاد شو سد سي دي مالادي قمغاره سورة دي سونفون نو دونك دي من قرا كيني بار اكسبيريونس دي الكابيني سي غراف دافوار ان enfant ça fait mal ça fait très mal par rapport à les produits alimentaires, on est assez dernier, ou par rapport à le poids qui n'est pas équilibré. Ça veut dire, par exemple, 5 كيلو سي 5 مي كارطاف نو انا لا فوتو ينزيك كارطاف يوغاري تو كارطاف مسكين دونك سي غراف دو فوار تو سا وي à mon avis c'est les ministres d'éducation, s'il faut de faire revoir le programme, je ne sais pas, mais il y a une chose, par rapport aux vitamines, par rapport au calcium, par rapport au safety, par rapport au قرار يمكن تكون اساسا الله يبارك فيك الدواء par rapport تفرنا روسنا اساسا تفكير ما الذي بس كوازا فيجين نزمرت نفكي كرا انت واش ولي يسال البوفوار داشا ميلا واش ولي نزمير راه ونساير سويسا كان تشنو راه ونسن بيان وكن زمر ديغني ويجي ذا في الديغ انا ديني تزايف تاعكم في نوكارتا فرنو يستاكم في احليل مي اثر نفكد دي سوليسيون خاطر لان دي جون راهو نسنها لك شنو نصرع لها نفكد لا سوليسيون نبقى سي سامبل ديدم لي دو يصبادن كوتي غوش كوتي دروا مي يفيون كوتي مش فايز هذا يروح خاطر فون كسسوا تروطار ما يبض يسعد يدول راس القلب فيرتابل بارابور المون كاينات الكالسيوم تو سي تري فاسيل باش دوغالن من بعد يدير مسكين ناس دخل قليل ديسكان يغطرو سيرفيكال لا جوناج ما سبوزا فنتولي دير التصويره نظن كان بقرو دا جيم خير في الدير كونطا بلا واني دا غادي فاصون سي غرفت مقله فاصون لو ندير الميل 80 لو ندير الميل 80 امدر نوصايط ثلاث غوني اللي يوني قال توت لا نوي فيهم الكوتي سا سو في با فيهم الكوتي اتصل فيهم الكوتي توت لا نوي اما طلع الا قادر ان بو دور زيك نقد القاعه ونساري كل سكوليوس باسكو نقد القاعه سي بلا ثوري اللي مطلع نحمل لي مطلع سوبل تو ماجينات سا الكوتي يجي صوب الكوتي يجي يوجد دون ان مطلع سوبل باش نلقى يفو افوار المينيموم ان مطلع اورتوبيديك زوج شويطاح باش ما يتصل يرس كومبليتومون ماشي داكي يرس داكي يوجي يا بوكو دو شوز يا بوكو دو لا سكوليوز وكذاك ساعه لا سكوليوز سيرتو ان اونفون لانت دي ميثود باغ اكزومبل يعوج الكوت يصب الكوت ياكي اش يخدم دي الدم تم خدت تسوسوي ذاكي باش شد يغار ما يتساكني غادي يبوسي لا فيرتبل اون سي جامي تسوغار غادي يخدم لا ناتاسيون تلها سي بور بلوكي لا سكوليوز دو نو با امبيري سبدو تسوغار تبلوكي تحبس وترنارا دونك وكذاك ياكل الغاشي الزريق باللي زران بس كوازا لا ميثود نظن ديال كثر فيها نيكول مثلا باغ اكزومبل ان بوا مازي داش ذي في لومبير ici là le poids في لومبير لومبير ما تخلقش لومبير مسكين داش اسدكريا نير اسياتيك جوناج باسكو ينسى الزار يروح ديريكت قلنا ان جوناج وانا ماشي قرفت سا ديبون ماشي رفض دونك ان كونساي que je donne il y a des cartables équilibré. Un sokodo par exemple, un sokodo c'est équilibré, art de faire. نير ديلانيت وانت سترون لا فاصون نسرفزن في الكالسيوم سيرتو الكالسيوم نكوني لا جينيراسيون نون سا مونك دو كالسيوم الور نهني وزغار دا شاديني وان شاء الله نسوض ويرنا فوالا فالمث مقرن مس بوازار اذا شدنا كم ديك قال دغنا مس كيني با دينيغ اين يرزانا كي قال كل السرمغ اتاو التغرين يويذ ثانا تمثالت وترزا ثالوف يوكنا داود انت مغلين جاهلا دي لي بروغرام ماذي مولان نيثني مساكيت وتسكينا راه كوانشتاكي سكانيك تزمر تنسن ذا شو كان ما كديناهم داكلي رمضان اهات سرمغ دون كان تاعسن مقرره ونسن اثنا كومبانيين يوكنوا تصاودنا راه اللي حلايين سي جوست اون بريفونسيون كامل خاطر ماشي كفاس نسن يقلي ثلاث فرث باش مقرنه ما سمع المرزوق نبث ذي غادي يمس رمضان بوعزه مساج ديال donc c'est ma fille mais soigner le on a saraju
السلمى في مطوسي وفي السماء في وثماتني في كيما محمد هذه نيغ فيونسايا سادي بالنور محمد الفوندرودي كي قاعد انا نتسد لطيفه سي بجايه دونك بجايه تيزوزو نسمع عينات يعني ان شاء الله لاقوا بار الزواج ان شاء الله هكا في الميرث تستقطر بيو كيف الفروح هكا في الميرث يمس بواسا كي قلت النظام غا ديما كان سي لكون رحت ذيغ ندن مسليت غاف نينين غاف شناوي انت يمثين غنتلاوين كان شناوي ذيغن حرزن تثليث نتي مات غاري غوردان ذوي ذاك ذيغن يكترسين كان ثمسنيكين تثليث ذكولا اي غوردان حد ولي التورق تاقي ودنو اثر غروي إبردان تزين تنظن سيمال تعلاين غري دورار يغصاوضن دينا أثمغراس إتدار تنسن الداون تلطات إتيديرن تيرزن غرصن سوذ ماونين نشراحن سوا والزيدن سلم واكل يخدم مقرن دينا شنادو سفرو إزقان القماون تولاوين يسنت غد حكون تيغبلان ذي حلفان ذوين يسعدان سوزي كازني موتان يدخل من ديك شغالة فربان ديك زماوان يترقضم دي تزار زيت يدبوبن يقشوارن سير خلال دارين تساباس تصادين شراحان تمدي تتساق شيش كانت تساروي ذك الخام ام غاري سادس دين فقد شبارا دي تشارن ثم غار تسبغ درار ساقي سادي شوذرو مش فرحن ياكو يجرن الشنادو سفرو نتولاوينا يزقان ذقمير امثق شرطو هوسيم يثدو يدسنت ذو قنيول ذو الشغال ذا رفيق نسنت اللبدا عندما دانت كيفاش خدمه كيرقدي شاكينو خدمه غاف سراوينا كي نتدرت نتماراس يقروحن نار تمدينين بوارافن غاس السفراين تكن ملانت دي تدرت مي مزيث هاي السعدان تاكل حيفي السعدان تركليا غاس كن بدرن تمكان نروح نطار قسنطينه نخطر في قسنطينه في خدمه سراوينا كي السفراين غافين انت انا الصح ايني حلفانت إما تتساوينت أولا جنسنت تتساوينت تسفرية جنسنت إنجملانت يلا يدر ذا شو وران كيني دي تكتيويني دي بورتي جديدين تيماينوثين ذاكن أمسلايا جين أسفرية جين ما يروح هذه في الدرام كان نغي سفرية جين ما في الدرام كان يلا لما أنا يمخلف دوت غامديا غف إسفرية أنا القضو زمور ذم ديا كانت يدبوغ القضو زمور ذين الا ندي سوزرين لما انا ما تروح تيراوينا كي القضنا زمور اسمي مزيت اسم الله انت داكي زي سادرت ما روح انت باغ اكزومبل على قسنطينه ولاش القضو زمور يلا الشغل الناضني دينو الفان غسكن دونك سفراينت يبدل له سفر نسنت على حساب الخدمه الا ندينا دي ثمدينت ومن بعد عند مسراينت غف القضيش قال ندي ثمدينت سيكوال كان كنوالا غنكيني تيراوينا كي شغل لازون لا نوستالجي اين كني سعدان توك دي ثمزين سنت زي سادرت اسندي تغال شغل كن حنين لا سيدارن لابن دار حاجه نغال ندي مولير يفاش نخدم من الشغال نقول بقيمن تعبطي بغا نبغي ولا ويتي دي سيسن وتشي بغا غاتشاط ويلي سمدن سمطوس مالت السفرو اين مديني تزمر مديني غوال ماشي ذيني دنا غير تبغى يدقصد تزمر ذينو مقارن كيني زلمانه وفير ذوفير يفر نتساتي ديني سوا النظام الا قد تفهمت زرد شو قلنا ندفيرس ذم كتفهمت القايم مليح ماشي كان كذا وال صادر الشناد وسفرون طمطو التقبيليت يوزن مسلاي يسلم ذلاوان يرفد السرار يحرز الحرمه يبوس يون يفكا يلي تزوج قم كربوس انا كن صندق ثمطوسي سنيس لا قصر حظ تزرد يليك يبدار غورس سلامه الناس ديما ما كتقلقن فلا مين يبدا شو كميغنا يلي ناس سورتو كذا يما ساقوني وار الطهور سكسوي
قفلو فور تسبلتي وتزقات تشور اركز يوسد يفرح يرا داكين ثني سنين دا شوك دنا يلي ياكي يا وذاس دا سفرو ياكي صمتو غالا سترو ديما ندقارغ ذو فيه يني سينك كسترو ذا صمتو يني صمتو عشينين ثاغوني وارطور ولاش دا شاد خدم ستوسن تمطوط سقما دكر يسافر انا نتسد القديش داخد دويني الصحه ما الا تمطوط وسوف شاد خدم يتما لازيتي كونين ينيس تسبلتي وتزقات تشور واش تروح على داهم كيفاش تستخدم امان النقلان دي تسبلت ثني سماك ثيني سكسو يوقفلو فور زمان يحرفوا في نقلان داخل ما دي فور سكسو دين حب يقول ثان ثروه لاز ثروه الحيف اركز نورتي فهم راه تمططني تفهميت قلنا يرنا واحد غير الاخلاق عن رقبه زمار لا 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 أنا فيلام طرف رحمونين إيدن ولا أكيان ندف مذيس نتمطوث ذي غن كان ذوين دي في الدنيا وكيف ذيكس ديني تم ذيس تقول أنت ماركنتي الهدور سلمانين القاين أطاس لغاية جمرة يدي تروحون ذكران يمسلاين يشبحن سواتاس كان يتغار فيلان تذي مذيس نين إسيس إيش نون تسيسي في سنت ذا ذي مسلاين ذوالي نيك تدون سيسوتا غار خايض حرازم توثليت حرازم توثليت نتيمات يعني غفرد نمسلي ذي ندير بلاطون تورا لك ذي مسا نمار حدو الشمالي كان تتمجيت نتنفسيت ذي غن تنغمس مرحبا يسمى مسا كيما شغل يعطيكم صحة العرضة ياكي تنمير تمقرات الزول في اللونير كلها تنمير ثم مساحدوش غا مساحدوش ساقيد مرد نمسلي كان توثليت نتيمات كمرد نمسلي ذي غن فقورا كيجيك ند نتيجمين على المواد باتريموان ذي نتمسلي طاس غف توثليت نتيمات نغا كان في الماتيريال نينيا كان ند يا اما تيجمي يا ماتيريال نغا تيجمين يا ماتيريال غا ند توثليت نتيمات فيو وثيغار تيجمي ياكين نينيا كسا نزل مقرن غا مسحتش مرد نمسلي اساكين غاف توثليت نتيمات ذا شرع ديني ذا شو توثليت مرانيني توثتاكين اي توثليت نتيمات توثليت نتيمات تينا نزمرد نتيني ينطب تيماتين النار تينا غير هزن اسما كني دنلون تينا يتقابل امذان مادي لا ردونيت دونك سمسليثاكي سوسليثاكينيا تيمات تنتقابل توسليثاكي تيني كسعه نزل لام قران دي تمغار نفنادم ديال الحراشاينس c'est-à-dire sur plan identification, sur plan développement de la personnalité, aussi le développement de l'estime de soi. c'est-à-dire مثلي سليثاكينيا ذويني تحفظ المكن كان ديروا لي وني يسمح سنه خاطر نزمنا ديني يسمح سمي قال هذه تعبط تقماس خاطر ثولا اماكن نزراير كلي وقف ديال اللوفن هذه لي سلاد يتحلفوا وسليثاكي تيني ميدي سلاك تمزواروث دونك تاكيك ساعه نزل طاس غورس ما كنقارن سوسليثاكينيا ينترقو ينتخميم سوسليثاكينيا يدقورين ابخي شفايث نلوفان ميم دي لا ثيرابي c'est-à-dire العبد ما يخدم لا ثيرابي نس توجينس سوسليث تيماتينس ذوين c'est-à-dire على يفني مانس خير ما يخدمت سوسليث وميزمير على طاس عندها ويحس لي مانس يزمر على طاس مادن وغلا ليستيم دو سوار الحمالات النفسيت مادنينيا لوفن مادي لا استغني ماس تهميتها الخير والخيرين امي ذك ربينو تخيلي شبابينو ذي عمر وخامينو نغسلينا ويساز تشيطات ذكذرار نجرجيرا صديق توسليث اندا ثلاث مذيستنا ثلاث متينا ثلا ليستوار البنادم لو فيكو بنادم ماشي ذا كان صديق مادينا ذكذرار نجرجيرا ديك زنا ومذانني par rapport au contexte socio-culturel aussi de la personne. حولفوها مقران نزمدني نيك الصمغارون ويسمح حيزنك الجسان بنادم اما السيت داخلي سيت نفسيت اما الجهان الجساين سما تداخليتيس نزمدني سليثاكيا تينيك سعان زال ضم قران ماشي دغا مدني سليثاكي
قلت لك ساعه نزل ذا مقران ولا قال العبد ديال السن ثلاثين النظام ثلاثين النظام وسيت صديق بنادم ومن بعد راه يتلمذن ثلاثين النظام ذوينا يلين دمر كنتي سواطاس هكا غادي غنمسا مراد نمسلي غادي غنمسا كيك حدوش مراد نيني ساكين ازال تفليك كاين التيمات هذه في نفسي في جهدا غار ومذان ذي غن غاد دوك خلاق انت نفسي كاين جهد نكا غار ومذان خاطر دنيني سوسليتا قلتي مات تينك توشود ناطس على اصلنا على جدودنا نسيدنيكا ريزوراننا خاطر ممكن قارن ونو يهضرنا سوسليتين استمزوارو تيمات ذوين يجزمن الوقت الزمان يزم شفواتينس هذه يزم تاريخينس وأذكر نوراويس وزميرنا السعونا كي تيختي أفنسي دكان في الجدود نسن في لاصل نسن الحاجة يكسعان ستادير فريمون سي ان نوايو الحاجة يكسعان هذا ضم قران العبدون بعد ما نديك لكني وقشيش دي فوا ويسينا الجدود يسينا لاصليس ذويني مثلا نفسيتي وزميلاتي اللي تجهد سواطاس والحملات النفسيه تنقص وسي سواطاس خاطر العبد يتزخون الجدود يسيق فرحان يبغاتني يسنرني يبغى يسنرني شو دجان الجدودنا خاطر نزمدني الجدودنا غادي لاكل وغرانا لا نوضو عطاسات وغرانا مثول ما نقرا كي ما نتولي الدنيس ما نتولي غاينك يتعدل لا كل كاين الدنيس نقرا زيغ الجدودنا حرش خيرنا زيغ السنين هيا زيكنا كثينا كي دينا تمارت الحاجه تتصل سنه محسوب شغل الحاجه انه سهله معنا مي هاد جاوضوا السنه زيغتي فيا طاز صغرت الدنيا خاصك نصغر في ماثين في ستيثين جدود ديال كليا تجميل تنسن طمقرات ذو ذا غدي تاكنا تص داكاروج جانا داكاروج دونك فنادم مادي فكني ماد روحا كي ثوجيا لا بسيكوثيرابي هذا بنادم هذا هادي كان كي اما كدنيض هذا نعرض نحفظ اللغه ماشي ما هذه اللغه ينسينا لاطاس ونزمل السن كما كاين اما كاين الصحه تولي ساكي دون لا ترانسميسيون هيك دونك ذونا ديفرون فراجيل سنتيغ العب سنفسيتي ساتيلي ضعيفت وهورنا كجماد وهور كان كي مشطوحه مد ليكزام يسعوا تفض يزمر تروح هذه سعديه هذه خلاع تفك فلاس الدونيث ما ذوين يجهدنا كي ساعات نفسيتي سيجهدن ستادير يصحى ما كنا قارت زوجتين الصحة ذوينك تقابلنا من بعد غفلان ذوينك تقابلنا وهورن لكن فغولي لين خاصولاش توا شولتيس خاصولاش وق مقرون الزاتس سيما الذي تيمغور سيما الذي خاطر يوفى ساعات الجهد يسعى ديجا يسعى دونك ما تزوارش الجهاد النية يزورنا ناس جهدن لكن تفغوثي لي السواع تتقابل اسي زمار أفات ذيغن مساعة سجلين فكر كان مديون كيكي سيسوزونن يقردن لقد مذلين كانوا مستوحى ويدرس نتيو كيف فاين كيكي الدنيا هتزيكي مثورا هذين نقصن ذيغن ذي ثمتي ذا الدنيا هث أساقين مرن والين شنوي شبان ويجين هث سجلين سعدت كان ثورق شنوي يجين تلاوين ما تيمثين ما تيجي ذي كي شنون تطس ذو خام أني ذا نتوالين هث ميكمي تمجيث نفسيك نتوالين هث ساقين وما ذوي ذا ردي كرن غف نين غف كيف تيجنا وثني قلنا كن ذو خامس ديزينا كن ذو خام سينا كن تينا رئيسنا ثم وسني يصدق سنت ولا ساقي ذي مذيا زاد مدينين وفي ديما شنو وفي ستين شنو حفظ دي مسلاين دق سرانا في ساقي دنينين ثنارنا تزوريين سن سبب يا ذيغان هذا نوغال روايه تظن طاس دي تجديد دي مسنيه كينا تمسنينا خاطر ما صعود تمسنين يجهد النظام زمر دا نظم بعد جديد يسهل وجديد في دار النوض مما الا دي تزواره وتجهيد ضاره اما خامني مو يجهد على الاساسي ومن بعد ستار النوض اي ستار النوض يزمر هذا يعاود هو خامني يزمر خاطر خام باش يلي يجهد باش تزمر ذات النوض طاس في اللاس الا قاد يلي سواد اكن العباب اكن
كنيا تادير شويه شويه فنوني ما نسن ما الا ما كدنا توها ياكي ناغ ومثي تاشيطا تادير لعب ذاك قبيلي ويسين هذا شو تاشيطا ويسين هذا شو ذرار ويسين هذا شي توها دونك دنيني ود الحنانه كل الحضوراكي توثليثاكي نقصنا سي طاس خاطر الحنانه لي كالان كل سور بلان بسيكولوجيك هاد الحاجه يديس فايده يا طاس وقشيش ما ديلال ماذا سمي مغورن ويق مقرن يوغي الحنانه ناغ يوغي الهضوراكي يجزم الناس سيفسن فلاس ما الشده ماثي الشده ما نسعى نكون دي سليتنا الهضور يجن نلعب لكن يفغوسي الشده الزايد فلاس مي تفسوس اكا بغا ذي غنا مسمر هاد المسلايه ساكين دنيني ازال انتو ثلاثه كنتي ما تاذي ثمتي ازاليس دي ثمتي ازاليس دا مقارن دي ثمتي دي كلش خاطر يس اماكن دنينيه سو ثلاثه قلت يمات يسيت زمرضه تفرق ديالي ضويض ما كنا داوي ذاكينا جابوني نا غداوي شينوا نا غداوي يونو ضارومي نا ذا انجليزينا c'est-à-dire son paramètre, c'est-à-dire sur plan identificatoire, sur plan c'est-à-dire c'est très très important aussi même ووالن ما كناش نتنديني يعني كي ما الا تقبالي نسنا مسفهمه بعضنا نظن زميله ميم با اثني دنر دي سوسليت النظن كاين امينه يزمع ما والستمت انا غامدينا سنه الحوضايا دار صازار نغاش دينيغ تسوثر وتصمير اسك سدير زعما تصل معنا الحضور ندا زعما نتصل كيمينه الشيرواد زعما مي اسني سلوايض مو كنا نعرض نخدم لا تراديكسيون وسي تحلفوا يالا مي العباد محسوف كي سانتيريس اوسي العباد كي سانتيريس اوسي باغ اكزومبل مثلا نروحها كي روحها نروحها ثمتين نظن باغ اكزومبل نروحها غادي لي غادي لا تور ايفل السلاغ يوني تجمع لي منات يرزم ازكان ازك ديني ورقاز جمع لي منات يرزم اتقلفانا وتقلفضها اتولد نسدي كوا ولا كيا ها خاطر يا نثني السونتيمون دابارتونونس ني ديالنا خاطر واكي تيلي راس واكين كيدس لو شي شاركنا لا فوالا دونك تزمر تعقل ذاك كي غروب من ذانين على حسب ثلاثه كينيا اي ما تصلي كل ما تجيني يجيني باغ اكزومبل دايزي روميان فرونسي ديني غادي تقلب باش تفهمها مي ما تفهمها غيرنا ميم ديجا ماشي محسوب اي غادي يقلبها ديجا تسلايثيو يعني ذوال ذلي مينا هذيك ساعه طاسازال ديك ساعه طاسازال يزمرنا يجيك اس كامل باش تفهمها وني كيفغانا دي يفهم اي غير جمع لي منات يلزم دونك او نون دو تو لي سيرمون دونك سي لا توليرونس فينالمون جدود النار زيتي فريمون توليرون نكون لا راه ثورا نكوني نكون تولينا للجناس ما نروح للجناس انسليو مغار يقول الدكاكيني اظن بلي كنكوني زير اون ايتي تري توليرون جدود النار زيتي توليرون c'est-à-dire ماشي اللي مين كان فينالمون كل اول ساعه تصل معنا كل اول سوزاليس فاين غا ذي غنها فنذر كان ندبك اللي كاين ثلاث انتيمات تاني تاكين نين الجهد مقرن في نفسيث بقروذ ذي طرف جاي الناس تينا جهدن كان غادنين اكاد نين هاث ذي مره كنا فين يدي تمجر كي ذي جهد ذي كنا فين مره يدي تمجر معنا ساكين مرد نفسي ساكي في ثلاث انتيمات ذي غنا مسمر المقله ساكين عارف متي داكسك سمني فين سينين ساكين مثلا غادي قبل الجنس النظام غادي قبل لين النظام اتدفض غيرو ذاكين الصحفاضون ثلاث النظام ذي لواني ما تمسليت ثلاث فاستو ثلاث نتا الصحفاضون ثلاث النظام هذا كيمي متى مجيت ذي نفسي كيف توالد ساكين غيرو ذنين امكرتي لي نفسي نفس وفين ستادير العباد الزران الغاشي اللي تمتينا كوني يسعان ثلاثه قتيمات وني تحفظون وانت سعان سوازاليس اما كني مدنيا ثقي تمزواروث ثقي توثلايث ينهضر تمزواروث غادي تقابل مالا دنلال يسين تقابل وسي دونيثنا غادي ثمتينا مي ما دار نوضير توثلاين نظن ستاجر سينا العبد ديالنا توثلاين نظن ذا العبد ذا ماركنتيا اشو كان الا كنحارب في زورانا قلنا خاطر ذي نزمار تيكسي وين نسدكت باش انفنو تيكسي وين يلهان ذي دونيثنا انفنو يمننا غنمشي راه نجهد دونك الا قد اروح ذي الصح
لا ماتيير بروميير غاتيلي ضد الصح ماشي ما كندير باغ اكزومبل كاينه استهضر غير يميا سوسليت النظام اما محسوب جو ميتريز با فريمون لا لونغ نيا دونك تي تجهدنا ميا تينا ندوي ساعه ريزوراني سندوي ساعه شفاواتي مولاني يستحلفوا يمسنوس زميره هافدني استخدم استصوض الميساج نينا استصوض كني وث الحال اي نسيت تحلفوا اي نسيت تحلفوا ما كيمدني ميم ذوك زوزن نزمال دنيا سنيني دنغني نوتر بيرسوز مي اسك كيف لا بيرسوز ند لين والين الزاين يكمججن ميم يحلفاني ما ذي مغورن ميم يحلفاني ما جهدن نا باغ اكزومبل دينا ديك داندو c'est-à-dire c'est quelque chose qui زوزنا نتصاد mais est-ce qu'il a déjà جفض ديس par rapport à notre histoire par rapport à notre vécu ديرنا مثلا فيك وفايمات مرا تزوزن مساكيك سيمسلينا كاين غادني كان يدوهم ديجا تحل فياس ياك هاث ماشي بين رديلين كان غادني نيغول لين غفر تحلفو هذين ردي الدنيا سماك ندير لي كاريس نراكيك انا يحل فاني مقران ما كان غادني عندنا بقروث منين غاين نظن ينرسي كمل وكاع وقروتنا ذي حلفون سويا ودي حلفوس يماس دا شو حلفوسي ميرن ميتزوزون أثاين ذكم كان يجين دنينين مراد غني يعني النظام الحاجة غير تحفظ النظام وستحلفو قرود وستحلفو ذي غد لين كانت تدي حفظ ذاكي أكن تفوت تحلفو راسني غامد ونا ذي استاجر ولا عفذي هذه الصمغار وسي هذه يحفظين النظام هذه تلمذين سوسلايين النظام ديني الهانس هاي قبل ما كاد نضل الجناس ندسي هو ذي يروح وسي العفذ ذا ماركنتا طاس أشحال تسعد أكن تسعد سوسلايين كناتي ذا ماركنتي أشو ما كد نهضر سوسلاي ثقي ثم زوار وتسليت يمات تناد الحاجه النظام تناد الحاجه النظام يجي تيمغور بنادم اما نتا ما ذي حلفاني ناس اما يركل لي لا غي ناس ماشي تخمي ماشي تنا اسي سهلين صديق ياكل ماشي يتلمذ عطس الحوايج دي دونيسيس اكامان ندار ما ليكول اما كاريد نتي لها غير وكنا يحفظين النظام سي سراي مقر معنا النظام ايوا كني كيف ما كنت نفسك الاول يشبحني يعجبني سواء تصمم النظام لكن دلساس ما ريجه دلساس اي تبغي بنوثي تسوفلا اي ندانض يلها داطاس مما الا نساسو يجهد راه ندانض وسنا هذه ودي بويس باش هذه يبنوا يون سل جهدي ماني سال يسعوا الجهدي ساي قبل تسواعين ذي دونيتي خاطر ماشي دي بويس تقيمني مولانا الوقشيش نغاسم لنا انا غتبع عند الفير مشى يتقابل تسواعين مشى يتيلي مشى يمغور مما يتوهكا ما يتوهكا يكس الحوايج كيا بارابور باتريمون ما كدنا ماتيريال سورتو لا لونغ ماتيرنيل ذي الحاجه كتعاون طاس ديال البني نفنادم اما الحملات نفسيتيس اما بارابور à l'identification par rapport à tout le développement de la personnalité. هكا مثلا ذي غن مرد نيني ساكين هاف عندنا مساي ذي غن غاف سليث نتي ما تمحي تسوالي ذي فيزي بوسا ذي فيزي بوسا كي جيت ولا مشي كان لا نزمنا دينا كادني الا العباد يعني ils ont pris conscience que la langue maternelle est très importante ما كدنا اين كوثر سي فري que c'est une richesse c'est un plus mais tout cela ثقي تيني تريمين تيني دلساس تيني دلساس انت ولي يك باش يحرز نتوالي باش نصويف باطاس قولي وانا مشي مدينين مي كيني ولا عندي هضره نتوسلي ثقي تيمات باغ اكزومبل ذو غارفيز تروحوا ندوار شغوري ما يتنتج كاع كاكي وقارنا كني واثا الا كوا شي خصون لي سون ديفيكولتي سكولير دونك اون فكره مذيه عندها تسد ثواشوت تسوي داقشيش كاكي لي اون ديفيكولتي سكولير ويفاري ما نسدي لا كل ندير شي قنص يخوص وما ديال الكتيبه يخدم لي فوت ويزمير هذه يحفظ ويزمير لا عندها سالون ميم لي كورا غيد دو سوتيان كي دوفيان ان فليو سوسيال جامري بيان جور ان سوا كاين ايميسيون اوسي سور لي كور دو سوتيان دونك ندير نو ناس لي كور دو سوتيان ندير خمر نو ناس صالوميث نو ناس عرفت ثنا كيماس سولني داكيا ما يدينين ميمي خص ولي روحت ولي ضث من جهه نفسي تما تعاون ديال في الشطو حيمانيس ثوال ثنيك سوليد شيختني تمازيغ ثني مدام فغير كمزرا ودزلي ضرا فمي ودسقسا ضرا فمي ثنيك دغا الصح ونسقسا يارا ولا مد
تكتف نينس وما ذاك نينس لا عمرت ولا وكذا قيت مزيان ثني كي ثني دفغي غامديني اختي جميلتي متمقرا داقشي شاكيني تعدى ماضي تود 10 تود 10 هذه ثلاث مزيان دويني كتازن دوينا كنيك ساعني ديفيكولتي من محسوب الى دي بروبليم بسيكولوجيك بوتيتر يزمير راه يحفظ ويتفالا ودي تصور لا موين يرنو لي كور دو سوتيان مي عندك ودي تدمر ميم با القشي استمديت باش غير غارق وخان ديني دي تاوي تنقطي لهنا طاس دينا عندها باش تزرد بلي كثر ثلاثه قيت تيمس وني سي زمران عندي تهضروا ذوك وخام تينيك زمرنا تعاون قشيش باش كنا هذه فاز هذه يحفظ الطاس الحوايج ودي ساعات يكثيوين تعاون ندير البني كيمانيس انا ما كنقدم دياس قال لنا داكس ديفرون كاشنو ناضي تمدياس فريرند ناضي تيران هذه غد ويجي وذاك تظناطاس هذه سوسلايثه قيتي مات هذه سفرا خاطر تيلاوني تغمين قخام تيديك سفروين يكتغنين الحضور تيمات ناقد ياكل الجدود وذيك ساعه تصل معنا دونك ديني دي تاهم مقشيشه مش طاح دي تاهم شوط شوط هذه فنو شوط شوط اما يبوس دي فراكيني هذه خمسه غاشي لهان جرسن هذه يكتب كتابين هذه يخدم الحاجه نظن يساديفان يسايفاز تنميرث مقرن مساء نمار حدوش مالك مرة عرفت تفاصيل كين إرد كذا سجير في ثلاث نديمات سأل ما كان مليل كذا كان نظن ذيغن أكا غان أنروح في نولي في ذيغن ثورق ثقين يدخل ثرفقة النار نبيلا متخف رحمون رغيوين أرجانات أكا غاس في ثلاث نديمات ذيغن تجمي نظن تجمي وبيني في سحار النار غاجانات ذمية الحرفات تقبورين ذني ثنتين دي سفقالان طناصليت دوزار نومزروي أسا تمورثنا تكسب الحرفات تقبورين دي مرة في غمارينس ثاغور تشبي ثايض أشو كان الطاس دي سنت روحنت سيين يطف الصنعة ميكانيس دي السوق روحن ولا دي سماونا سنت سقوا والنغ نتورا ديك الفاقي مالا نوغال هاد نجمع كويث ايني يلاقن وين يعني الحرفه ثاقي في قبورين ما نوغال روين يعني نزطا انا في وعدي الا وحايك الا دي الا ديرنا كاتو خلال الا اطاسي كلان مشطاحكين ولا السماره لابد ان نقيق المجهود يعني الباحثين المواطنين باش ادلي من كاع المفرداتاتو ويجتمعوا عليها باش نزر ماي المفردات يخنز اتنقل ان شاء الله القواميس المعجمات باش نحاول نحافظ في اللسن المحافظه نحافظ صناعاته التقليديه ولا الجزء الهويه ولا ذرقم ياكو رسم ذل الوان يرفد انت الحرفه ثاقي تقبورين سعان المعاني نسن دي زامولن دي سبقانا نثيمتيا ثماني مزدا ذو فيرني ذلسانن إن نجرو الشكليا يموسنين هند تيرت تتعن الفضة هند بيدغير نكنا ضنجان ناس اللي بيدغير ومقارن ولا تاع الشكل وا يموسنين سي ان تريانgle ce triangle c'est un phénomène mais pourquoi on les trouve chez tous les Amazirs التريونغل المعناس ذم كان الشارضن دقاخير مع ذي القاعة يوكن ذي نار ثلث مليليث تشكي مرايلي وقور ذي ثدارت ناضي العرش ناضي قبيل إلا قد الدوكل نق أرذينا ضغا رأس المثل ثاقي تقاروين المثل ثاقينا يتسيلون يتكمن دين تقبيل تنيا رئيس القبيلة ولا ملك القبيلة ومن بعد الجهة النظام اللي تسيلي لامينيس وين قرناس فوساي فوسيس الجهة ينستظلمات يتسيلي وين راد يشهدن وين راه يارو أي نظام داخل المياه يغلن ذي البغين يبودا الدوكلن يوكن الحرفات الجدودة ذي لين دي اللوان وضفن تمكان سنت أكني لق إمين مراين بوسا سنادي نغف ثمريت تذلسنت يوكن ذي السنن لاصل ذوين غفي توابنا الحرفات نيال دميون بالحرفات يشبحنا كان نفوسك حرزن ذيغن ثيمين دوين اين كسب يو كيف ساعه ذيغن نتمرث ناض ثيمين القايد رايو حرز ذيغن الحرفه ثقي داقس نتزورين ديتي لينا كان يحرز بيا تيلي دكان زي تموثيون لا كول كان بوزاغلان ذي عزاز كان ذيغن ذي ولايه تيزي وزن سياد ساني نبقاو البلاطو كاين مرحبا ذيغن هذه ذيك لايف نغمس بالعيد جدا مرحبا يسك مرحبا سون مصح في الاول مرة في الأول
يعطيكم الصحه العراض نوال. تنمير بالعيد انت بس المذي لكل بوزان ندنا عزاز قايتي اللي دغني نعمس امين بالكبير مرحبا يسكي غنا امين. Merci pour l'invitation. فنمير امين ذي غنباس الماذا ما كنتي لي ذي غندينا ثني الماثير دو سانسي لا كولا كي تيزيري اي بكاس مرحبا اسمها تيزيري. Merci pour l'invitation. صحيت. فنمير غاد نزيد تموت كان غال لا كولا كين مس بالعيد هذا غادي نضرب مسليد شط افلا كل بوزار نمد نعزز كاع هاف دقيق سن لي كل بوزار نتاكين داير ثمناخ معنا كاد مسلاي نكوني افلا كل بوزار كلام بعزز كاد الولايه تيزيوزو ازو نعرف الاول نعلن اغرباز تكلوث تشبيح قلنا دي ثمات نعزوغن قلنا دي الولايه تيزيوزو بيان سور ينو غرباز كون قارن ديس المثل de différentes spécialités bien sûr. Ça a des spécialités, ça a des aménagements, ça a des graphiques, ça a peinture, ça a sculpture, ça a céramique, ça a la miniature. Voilà, maintenant les spécialités qui les cours c'est des cours théoriques, l'histoire de l'art, l'esthétique, voilà. أكيد بلاد ديالنا مرات نينيا ساقين وذي من اللاكولين اللي بوزار ذاك الجزائر ذاك الجزائر ثم ناخذ وذي كسعان ديبوينا كي يظن الباكي وكن لحقنا غار اللاكولين يكون وين ذا شو ثنتد نيني هاف نيني أمشي ديبوي الحالي وكن ذي الحق غار اللاكولا كذا شو ديبوي الحالي ذي يسعو ونلمه. فانا كل هنا إن المدن ديش مردنا نعرف كونديداري اللي ندينا بيان سور ساعدنا كونكور ديبي لاني نساعد توجور شاك ديبي سبتمبر نتهجي يون كونكور وكنا إن المدن ديش من اللي قلنا لو نيفو نسدوموندي دينا بون تدوموندي بيان سور القانون نقلان سي لو ريغلمون c'est à partir de 4e année, c'est-à-dire 4e année, niveau lycée, ça a des universités des bacheliers, ça, voilà. الضوي دي يحمل نتزوري. Bien sûr, oui, ça n'a qu'un don, تتمنى داك دينا غورنا. أكيد في مصلايض في الكونكور ديتيلين هذا أمينة في الصلوغار مكي ديتيلين أدنيني هذا الكونكور أدنيني هذا في سنان في الحملة بوياكين هذا اللي ساعة وما كشط لا باز دقوياكين يسن شطة كي كمان أدنيني دقويني شو الدنيا وكذا تاكلوا تشبه. Bien sûr, bon, la base c'est d'abord la technique, le dessin. Donc généralement c'est des passionnés. Au préalable, qui ont participé à des ateliers, des maisons de culture généralement, des maisons de jeunes. Donc après, ils participent à un concours et donc leurs travaux, au préalable déjà. Donc soit c'est des dessins, soit c'est des peintures, on a d'autres créations. Et là, on juge justement des capacités de l'étudiant. Et donc, la formation elle se fait à l'école, mais au préalable, il y a un don de donc c'est une passion et c'est aussi un don. Donc, on essaie de juger par rapport à ce qu'ils maîtrisent déjà. Et donc, c'est aussi pendant la formation. La formation, la كل ذي غن الدنيا كسنرنا ينتو سنانية كان يكسعان الدنيا والمذية كان ردي الحقن غار اللاكل غادي غنمس بالعيد هذا ما ردنا مسلاية ساقين ذي غن غاف اللاكولين ون نزر ذاك نساعة تصلي سبيسياليتي ذي غن ذي ثلث ند كان تشبيح تاع غربازين ون ذي غن هذا الدنيا ذا غربازية كان يخدم سيقال لي سبيسياليتي كي هذا نبذر لا سيراميك دنيني هذا ماشي طاسي غرفزن قلنا كان دنيك الزين دي الزين كي تقرب من دغن يقلان دي ثمورثنا الصغارين ياكي Oui, je sais que la chanson c'est inconnue. Ça fait la spécialité de la céramique, ça fait qu'elle existe à plus de 6 ans qui est la spécialité de la céramique. بصح من طال من comparer notre école par rapport aux autres écoles, ça c'est vrai les études de la céramique ou les autres écoles à part l'atelier de la céramique à Mostaganem. وقيل ça fait 2 ans de ça اللي دايرين au niveau de l'école de Batna.
Sinon, on a connu ça fait longtemps, tu nous dis ça. ويرنا الولاية غنتيزي زوج توسنا تص نين سلابورتري كي يستنى سي فخار وين يظن ساقي ني لا سيراميك ديالنا ديالنا نعرف شبحه ديالني ذا صح لنا ديالنا شبحه باسكو دي مومون كدينا لا باس لا فلاك ذمنا ماذا فخاراكي ما ضازطا ماذا نري شدنا كتا الباتريمون لا كولتور كابيل فوالا ذاك ديزاكنا قديم هذا افوذ النظام باش كان نلمذ النار نازور النار خدمنا اكثر وما اكثر اثمر نمسلي فيغ عندنا في ماد نمسلي في لي بوزار نادني كذاك سو شبيح دقسك توالينا كاد لي طابلو داين النظام معنا غادني نلقاين ذوكياكي ذاك نيك ني في كلوثاكين تين يكحرزن الباتريمون نارتين يتسفقانن سعيا نغدي غنها امين. Oui, bien sûr. D'ailleurs, on participe souvent à l'école. On fait appel à l'école pour des participations à différents événements qui se déroulent dans la wilaya Tizi Ouzou. Quand on fait appel à nous, donc on participe. Tout récemment, d'ailleurs, on a participé au festival du film Nazir. Donc, le festival a rendu hommage à l'artiste Jamal Allam. Donc on a apporté notre contribution, donc on a participé à notre manière bien sûr à l'événement. Et donc l'école, elle est là aussi, elle participe à sa manière quand on fait appel à nous. Voilà. فانا كيدير عندك الطقس نتمزكني كتهضر ضد كان فين يدير لنا كان والي نتولد غايوثك سي تصور اني كان جمال العلام يدير لنا غنسي لا كل نون لي بوزار قلت كان كذا كيكرم كيف لازم ولا بنات مع عمر نورمالمون مغلظ غير هكا الولايه تيزي بزوا كيكي بالعيد ديما كايما كان فاسكيوين يشبان فيكي وكل ما تيونا قلنا كل ما دير نتيرا قلنا نكون نقرب دقل لا نتاكد افوز ثغرين سن نتبارتيسيبي سواء نمون زمر سواء نسن نتاكد مسنينا ونفخلها في السن ريسامون قام نبارتيسيبي لوماج يخدم جمال العلام بلا لي زوماج يخدم وياض اما الزهر حكار اما بوزيد اما داكس مام ديزيكريفا بور لي بوات بور وني دي ساولنا قال تي في وين يخدم كاين المدن وندون سوسي د لاتوشنا فوالا تي في وين يخدم المدن لا كون امين كون الشيخ كنت يخدم في c'est lié à la participation des profs aussi. D'ailleurs, le tableau qui a été l'hommage à Jamal Allam, c'est le collègue Monsieur Boussaïd, donc Boussaïd, avec la participation d'autres étudiants. Et ça permet aussi de mettre les étudiants aussi dans le bain. Donc, et puis ça rentre aussi dans la formation. Donc, c'est aussi la technique, c'est aussi donc en fait c'est le terrain, c'est un petit peu le terrain. C'est comme mettre quelqu'un dans le terrain. Donc, les étudiants, on les fait participer aussi. Donc, ça dépend. Parfois c'est avec les profs, parfois c'est les étudiants. On fait appel aux étudiants. Parfois c'est en collaboration. Et l'hommage à Jamal Allam, le tableau-né, a été fait avec plusieurs profs et notamment la participation de certains étudiants. Ouais. فهمك سيغاري مادنا كي دايرن فتيلين يبنع كي في زيري دايرن في زيرين كي دايرن الماث ديال كل دايرن لي بوزار نعزازكا في زيري كي تختار لا سبيسياليتي مثل ديال كنا في لا سيراميك سكلي مي كي تختار الديزاين كان هاف في زيرات مسليطو كاع في لي سبيسياليتي تختار مكي لمي تزيد رورس نزرا داك هاد لا سبيسياليتي تختارينا طاس وراش يركز هنا كي كيفي دغا هاف مسليط كمي امشي تختار لا سبيسياليتي ياك دونك كي نخدم سبيسياليتي سيراميك سوفيه كنا الديزاين كي طون جينيرال باين جوستومون ايوا شو اختار على سيراميك باسكو تيجي معايا ثنتي ديوك سميت ديك الشماغ جافي ليدي نخدم بانتور ومن بعد les deux ans يخدم ترون كومان qui m'ont vraiment aidé à choisir la spécialité céramique. Je peux toucher la peinture, la sculpture, vraiment à tout. Ça fait faire soit le design c'est exactement ça كي غادير السيراميك دقس ندير غازنيك ترى نطص السيراميك دير غازن باسكو déjà ça demande de la force تاع الارتزايث mais beaucoup plus c'est le tour يخدم ليا الغازن مي شو تخدم مي اكزاكت شو تحفظ ميا وكيف ضغطي زيريه وكيف كاين شدنا وكيف تاع السيراميك Il y a beaucoup de choses. تصل الحوايج ماشي مدني هكا كاع سمينك شم سيتي دي تروك بازيك
نقرا في لي ديفيرونت تير كي اكزيست في ثلاثه كويكسيلين باسكو ماشي يوث. ومن بعد شويه شويه نكتمر الحاجه لا بانتور لي زوكسيد لي زيمو ديفيرونس كلان كالاسنت تو مي مرد ديال السيراميك نزار داك الذهب باين نسوفو غاساكي الطاقات ديال اللوزينات دوين النظام ناس الماشينين الزاين وكيف بغا هاف يكون وين قال القرايه ني لا تيوري كان يتقارن لا براتيك ديالنا كيف توالي ضايق justement il y a une différence entre la céramique qui نقرا ديال l'école des beaux-arts عندها c'est quelque chose d'artistique et à l'extérieur c'est artisanal donc on retrouve quand même de l'école des beaux-arts c'est des pièces par exemple uniques عندها ذيوث كان mais à l'extérieur c'est des pièces الطاس مشابين voilà أثين ذغنا هذا ثمرة دنيا يجي ذغنا دنيا كان مد نفسي كان في الديزاين ما ذوق خام ما ذين النظام نظرة ذاك نكون مثقر مكان يقولين يشد النار السيراميك هذا سجين دنيا وذي خدم من الديزاين وذي غن يجزمرنا كا الشاورن التخصصين هون ذوقين يعني نمشي على خدم من الديزاين وخام ذوين النظام هذا في زيري. Bien sûr. Déjà par exemple qu'est-ce que ça donne كفاية القراية ثلاثي يوث خدم التامينس في لي شيز تخدم ديزاين اميناجمون اي تروح درغوري على صال سيراميك عندها تكشم لا سيراميك داخل لي شازينس دونك ils sont شدن فوالا توا شدن يا راسن اثن اكا ثمر في زيري لين همرن ولي وكياكي غا كان ولد ذي غندي كدينا بالعيد نود مسليده هاف ذي غندا كا في الديزاين دوينا كيف يصغر يمر غروان مم ادنين دقسي لنا كيكي ند تخصصات غروان ذي لكل في ذي غن مم لارشيتكت غروان كا شو سيدي تيلين ديك سيكزاكت كيكي ندني يقولني يشدني وكيف ندار الديزاين دوين النظام. Bon, à propos de l'architecture, c'est pas l'architecture. L'architecture d'art. Non, c'est l'aménagement. L'aménagement. C'est le design aménagement. Ça, Cheikh Lamine qui est spécialisé dans la chose, les profs de l'aménagement. Et donc en fait c'est du design d'intérieur, donc tout ce qui est conception intérieure, conception de mobilier domestique et aussi du design urbain, donc les interventions aussi urbaines, mobilier urbain et tout. Donc ça rentre un petit peu dans la décoration, dans la conception aussi de studio, la conception, donc c'est un petit peu tous ces domaines-là. Mais c'est aussi du mobilier, que ce soit domestique ou urbain. Voilà. أكيد التخصص كي درا سكين ما تصدق ندي الزينر التخصص كي يعمل. Oui, bon, ça dépend des promotions des années, parce que ça reste une passion aussi. Hein, donc l'étudiant, il est passionné par une spécialité narfaïs, ça dépend vraiment de la volonté de l'étudiant. Donc, mais ça dépend. Et, chaque année, c'est entre 5, 10, entre 5 et 10 étudiants par spécialité généralement. ماشي يعطيك تيلين دي سبيسياليتي نسعون une trentaine une vingtaine à une trentaine par promotion. Voilà. انت يا ذي غندك لا كولين وني خدم الانترنا ذي غنا بالعيد. Justement, l'école ça fait 5 ans de ça, نساعد في الانترنا. ذلنا هذه ديف كان سهله مثلا غادغر السهله دينا تشندينا ذيكنا دينا كلشي داخل لا سي فسا قلت مكار كان ويد ديزين في الولايات تزوجوا في تمكار ديال ميم سي برا ناخذ وي تسناد ان بو بارتو تسناد ميم لا سويس قاعدنا كان سايني لاف شاد قورقلا فوالا تسناد سي بومردا سي بويرا سي سطيف سفكايت بيان سور فكايت يزوجوا بانن سي ديرنا مع ثمانات تسناد ميم سيتي باز ميم ساند ليكول دينا مي تختار توجور ليكولنا جو سي با الحمد لله كيقرا كنا الى دوغي لي فورماسيون شحال ديتي لي de la formation ça a 2 ans de tronc commun ça a 2 ans de spécialité ça fait tout 4 ans 4 سكواسن 4 سكواسن القرايه 4 سكواسن داين نكون غرفزنا on est là pour assurer une très bonne formation une belle formation avec une équipe pédagogique compétente bien sûr
الحمد لله هذاك صدقني وني كيختارنا خلال هذاك سي بور سا حتى فرصه تكونيت ديك راه غير كيكون انسان موهبه انسان دون كل ديسان لاركتيكتور كوان نظام هاد الساورنا بو افوار بو ريجير سا في غير كان ديبلوم اماكن يبيد الحل ديالنا دينا اماكن امينه ديالين يسعى كاكي لا باسيون سا كيحمل لا تصدير نيك ند في خلوث ذوين النظام كان غير يشبحن سوا تصمر نولي كان ند تولي لي طابلون يشبحن ما كان غير ند سقليه كان في زيري ديال اختار السيراميك كان في زيري تنض كميتي كل تزوار ديال السيراميك نعلمت ديك مي زوارن تلاوي زوارنتي ديجا ما تشطاس مي ثورة أتيلين تكثر شاكاني تيلين تسنة 3 ظهر هذا تيزيري مالتني كال سيراميك نثنض سكلين تيزيري لكن بين زمر ذاك تخمض يوث سنافيك شبح حنا كان غير ديزاين ظهر هذا ادني تيزيري مرات تفغض سي كل ما بلا شكل منين بعد ميدوغ ما دوك مسنوين يقلن لك شحال تراس كواساكين شحال غير كواسنيا كان غير 4 سنين كثير ضيق سي تفضل ثقاره صحاب لهنا كي تيزيري ظهر هذا يفقشيشينا كان يدي تولين كحملنا مره ايا كذا شرس ندينيض هذا بلا شك ساكين المزيان تنادين من بعد فورماسيون بلا شك تنادين الخدمه ام خيرس خدمن ثموسنيوين كي يدوق من هذا شرس ندينيض تيزيري ثقاره بغا ازندينيغ باغ اكزومبل في لا سيراميك ديجا الا قرات غدنت et puis c'est une matière عندها زمرت تسفرتي حلفان نسد tu vois pour s'exprimer pour et puis ça travaille genre elles peuvent gagner leur vie avec la céramique et la demande c'est comme qui تتيلي غونار ديغن فين يعني نياكين ديغن افزير هذا ما يتصيك تستخدم كاكي يعني ند دي نصنف كاين الديزاين ديك خامل نسن دوين النظام نايس ندي الزينه سي تبدا تكتشم ثوره اكثر ما اكثر افاد كان فيلم في ديغن تيزيري بغا باش راه دارت كان مس بالعيد ديغن دوين يعني يوكيث من المدن ساعان ثموسنيه كي دوين يشد يوكيث نديك حملن ديغن تيكلوث داش راس نديني اساكي ديني سيني و تاديكول اغرب نعزوغنا لقيتي غورينس لختي ولا عجبها ستد لي زانسكريبسيون نبداو سي ابارتي دو موا دو جوان لو كونكور ثم بريبار بور لو موا دو سبتمبر بيان سور داوين يسن 4 فوتو داوين نكسيد نيسونس داوين سيرتيفيكات سكولاريتي داوين سيرتيفيكات ميديكال اون دوموند بيان سور هذا سنة ساعدينا كونكوريتنا ان شاء الله ذو ذي ربحنا كويس ان شاء الله هذا سمحتي ديرس لي فورماسيون يوكي تيقلان روروان لي فورماسيون يوكي تيقلان شحال تخصصات نسا 6 تخصصات 6 سبيسياليتي اشو ثنت انت نعاود لا ديزاين اميناجمون الى ديزاين غرافيك الى لا بانتور لا سكولبتور لا سيراميك اي لا ميناتور انت 6 يقلان ديكو عربازنا ذاني قلان ميم ذاكي ليكول سوبر دارجي عفاين كيف انت ندعف ام خالف كم ذاك ذاك الجزائر ثمن اختي لي فيديو بين كيابن الباكي وكانت تشم ضروره سمعنا ادني ذاكي كتسخف مشي طاح ويلي يحملنا لدغاوي ديك الساعه كان ندهم سنين ذكايكي يوكني كنا نداب الزين غير لا كل لي بوزار ديغن نعزازكا كان ديغن هذا امين ذا شرق دينيض ديغن كتشي ذكاين شدنا كا لا سبيسياليتي كي لاركتيكت داغ ديغن دشر سنديني غير المزيان هذيك حملن ديغن نينين حريشاكين نتكلوث mais qui je profite de l'occasion pour informer les futurs étudiants balek qui s'intéressent à l'école que nous assurons des semaines, des jours de portes ouvertes à l'école. Donc ça permet aux futurs étudiants qui s'intéressent à l'école de venir, de visiter, d'assister donc à ce qui se fait comme formation, les ateliers et tout. Mais aussi l'école, les portes de l'école elles sont ouvertes pour les visiteurs et pour voilà, les passionnés ou à tout moment ils peuvent venir visiter. Alors, tout ça, un petit peu à la sortie de la ville, pas loin de la ville d'Azazga. Donc, c'est un petit lieu agréable, en pleine nature.
et ça s'appelle les ex-chalets. Donc les ex-chalets, donc c'est un cadre agréable. اللي تسوينا يكونون vers l'hôpital exactement. أنا كتكمل الانسبيراسيون سي شبح غير كان يعكورني ذوين النظام تنمية في كل النظام كان المد يمس أمين بالكبير تذي غندس الماء ذي لكل بوزار بالعيد جدا ذي غندس الماء في زيرين ذي غنك تن الماء ذي لكل بوزار ذي غنعزز كاع أفوي ذي جارزن ذي غني في زيري أفوي ذي جارزني وكيفين الماء لكل ينون اللي بوزار لكن سالم ذي غنوي ذي حمل مراوي ذي حمل مكاكيك ثلوث الند في الشفيح هذا الزين كان الند لكل لي بوزار ذي غنوي اللي في بوراينس إيوي ذيك حملن من الصنف كي الند ذي غن ذي صنف إيج حرزن ثيج من تغرمين غاذيغن كان إيد تاوينا ما ذي فلوين أما مرة سويد ماجي إيش بحال سواء كانت نضل ثلاثة جيران تلبيتنا مرحبا إيوا ساقي أكون جاضي هنا الخير تعالي وين كان زكا ما يبغى